هل تعلم أن الثوم والبصل أقوى سلاح طبيعي لحماية طفلك من الزكام والفيروسات؟ خذي فصاً من الثوم وقطعة صغيرة من البصل، وضعيهما في غرفة نوم طفلك قرب سريره أثناء النوم. هذا المزيج العجيب يعمل على تنقية الهواء من البكتيريا والجراثيم، ويقلل من فرص الإصابة بالزكام ونزلات البرد. ليس هذا فقط، بل يساعد أيضاً على تحسين التنفس أثناء النوم ورفع مناعة الطفل بشكل طبيعي وآمن، بدون أدوية، بدون مواد كيميائية، فقط مكونات من مطبخك. جربي هذه الطريقة البسيطة بانتظام وشاركي تجربتك في التعليقات. صحة طفلك أولوية، والوقاية دائما خير من العلاج. ولا تنسي دعمنا بالاشتراك والمتابعة حتى نستمر في تقديم وصفات طبيعية ومجربة لكم. نلقاكم في الفيديو القادم بإذن الله. لا تشاهد وترحل، صلي على النبي في التعليقات.